أسعد الله أوقاتكم بكل خير مع لقاء متجدد من عالم من المساجد. هذا اللقاء في هذا اليوم الرمضاني سيكون حول أحد المساجد. ربما يبدو هذا المسجد تقليدي في تكوينه وفي شكله العام، لكنه يثير أحد القضايا التي نود أن نتحدث عنها في عالم من المساجد، حول أحد التوجهات التي غالبا ما يفكر فيها كثير من المصممين، ليس فقط في العالم العربي ولكن في العالم أجمع. أول ما يثير الانتباه هو الخط العربي. ارتبط الخط العربي دون شك بعمارة المسجد، وهذا ليس بغريب. في الأساس عندما أتى الإسلام أصبح للخط العربي عالم مختلف، مجالات متعددة، أصبح أحد الفنون، كما أنه أصبح أحد المجالات التي يمتهن بها كثير من الناس. إذن الخط العربي ارتبط بالقرآن الكريم، وكذلك ارتبط بعمارة المسجد منذ العصور المبكرة، منذ وقت مبكر. ربما نجد الآيات المخطوطة في قبة الصخرة، وهو أهم الصروح المعمارية الدينية التي بقيت إلى اليوم من القرن الأول الهجري، كذلك في المسجد الأموي وكثير طبعا من المساجد حتى يومنا هذا. لكن في هذا المثال على وجه الخصوص، وهو مثال يقع في جنوب مدينة ميونخ في ألمانيا، قريب من جبال الألب. تبدو المئذنة عبارة عن تشكيل نحتي زخرفي مكون من الخطوط العربية، يستعيد طبعا فكرة الخط العربي التاريخي ولكن بأسلوب مختلف. ربما ما نشاهده في هذه المئذنة في هذا المسجد في ألمانيا يمثل اتجاه في الوقت الراهن. هذا الاتجاه بدأ من خلال تكسية واجهات المسجد، إما بتكوينات زخرفية مشتقة من الخط العربي، أو بتكوينات زخرفية جيومترية مشتقة من الزخرفة الإسلامية. وأترك الحقيقة المجال للمشاهدين أن يقيموا هذه التجربة، لكن سوف أتحدث عن رأيي بتجرد. من وجهة نظري المبالغة في الزخرف غالبا ما تكون وليدة عصرها. غالبا كلما كانت هناك مبالغة في الزخرف خلال سنوات قليلة تصبح خارج السياق التاريخي وخارج السياق الزمني لهذا التكوين الزخرفي، وبالتالي كلما كانت الأشكال تجريدية وقابلة للتكيف وقابلة للتفسير وإعادة التفسير، كلما كانت مستمرة زمنيا وقادرة على التفاعل مع معطيات العصر التي تكون فيها. وكما نعلم العمارة تبنى حتى تبقى وليست مؤقتة، وبالتالي القدرة على التكيف والتفاعل مع السياقات الزمنية والثقافية المختلفة في اعتقادي أنها مسألة أساسية. قد يسأل البعض إذن كيف نقيم المساجد التاريخية التي هي مثقلة بالزخرف ومثقلة بالخطوط؟ في اعتقادي أن هذه المباني التاريخية لا تتقاطع مع العصر الزمني الحديث المتسارع، وأقصد أنها لا تتقاطع مع هذا الوقت العصر السريع. أنها لا يعني ذلك أنها لا تنتمي إلى هذا العصر، هي تنتمي إلى هذا العصر ولكنها تنتمي بسياقها التاريخي الذي ولدت فيه. بينما المباني المعاصرة في واقع الأمر هي جزء من ثقافة الإيقاع الزمني السريع المتجدد المتغير، وبالتالي أعتقد أنه التكوين التجريدي هو الأنسب وهو الأصلح لتطوير عمارة قابلة للتكيف الزمني المستقبلي.
هذه مسألة جدلية وهي متاحة حقيقة للنقاش للجميع، لكن لنعود إلى هذا المسجد الذي يبدو في تكوينه العام يعني شبه تقليدي، وإن كان جدار القبلة مكون من ألواح زجاجية شفافة، يمكن أن أطلق على هذا التوجه وهذا التكوين يعني هو بقعة من نور. عندما يدخل المصلي إلى قاعة الصلاة يفاجأ بهذا الجدار المشع الذي يحتوي المحراب، وهو محراب بسيط يعني لا يعكر هذا التكوين الزجاجي الشفاف، لكنه يعني مكون من يعني إطار فولاذي يعني منحوت نحتا، يعني أعتقد أنه يعني مشكل بالليزر، ويعني يحمل بعض البصمات الزخرفية التاريخية، لكنها التي لا يعني لكنها لا تشوش حقيقة يعني مشهد اتجاه القبلة أو جدار القبلة، لا يعني تشد وتشتت الانتباه للمصلي. تكوين بسيط ما يثير حقيقة وما يدهش وما يربط المصلين بقاعة الصلاة هو هذا الجدار الحقيقة المشع الذي يعني يمكن أطلق عليه بقعة من نور. هذا توجه آخر حقيقة في عمارة المساجد، ويجب أن نثير حوله يعني بعض الحوار. لاحظنا حقيقة خلال الأعوام الأخيرة، ال10 أعوام الأخيرة، العقد الأخير على وجه الخصوص، أن هناك توجه للاستعاضة بجدار القبلة المليء بالزخرف كما يعني نشاهد في كثير من المساجد التاريخية، بجدار يصل بعض الأحيان إلى أنه يكون مفتوح تماما على البيئة الخارجية وعلى مسطحات المياه، كما لاحظنا في بعض المساجد في بنغلاديش وفي يعني أندونيسيا وغيرها من أماكن، حيث يعني الاحتفاء بالماء والخضرة جزء من عمارة المسجد، لكن تم الاستعاضة عن جدار القبلة بإيجاد فتحة كاملة على الخضرة وحتى دون زجاج. البعض الآخر يعني يستخدم الزجاج للتعبير عن هذه الاتجاه يعني النوراني، يعني اتجاه القبلة هو الاتجاه إلى الكعبة المشرفة، اتجاه إلى يعني الآخرة، اتجاه إلى الجنة، اتجاه إلى الارتباط بالله سبحانه وتعالى. لذلك التركيز على النور والإضاءة الطبيعية أصبحت جزء من ثقافة عمارة المسجد المعاصر. نشاهد ذلك في مسجد سنجقلار في يعني اسطنبول، نشاهد ذلك في مسجد الغراء في المدينة المنورة، نشاهد ذلك في العديد من المساجد التي أصبح الاحتفاء بالنور، النور الطبيعي، هو جزء من الرمزية العميقة جدا التي تشير للمسجد. ليس المسجد ككل، ولكن جدار القبلة على وجه الخصوص، الاتجاه إلى الله. الله هو النور، وكل ما كان هناك المكان يعني مشع بالنور فهو هناك في رمزية إلى الله سبحانه وتعالى. بشكل عام المسجد يعني تبلغ مساحته 2335 متر، يعني وهو مسجد جامع في مكان يعني مهم جدا في ألمانيا، وكما هو معروف ألمانيا حقيقة تحتفي بالمساجد احتفاء عظيم، وتقدم أفكار دائما مختلفة ومتجددة تستحق منا الحقيقة أن نقف عندها مرات ومرات، إلى أن نلتقي مرة أخرى بإذن الله تعالى في لقاء آخر من عالم من المساجد. أترككم في حفظ الله، ولكم خالص تحياتي.